يا الله، شنو السالفه؟ ضوجه وشغل ماكو. نوب هذا مو من مختفي، ما ادري وينه. يعني معقولة هذا شاف له سالفة والتهى بيها؟ ما ادري. 35، 45، 50، شنو هاي؟ والله شبس حيدر ومودي واحد عراق. شنو هالربح اللي قاعد اطلع بيه؟ خطايا رسول بين ما عنده فلوس، خل اروح اعطيه هذني يبيع هنا ما يسترزق. انا خلصت نص الكميه. يا الله، ها رسول، شلونك؟ سبحان الله، دا ذكرك وجيت. ها شنو هاي؟ بس باع هذني، شو ايش قد طلعت منهن فلوس؟ أوه. هاي ايش قد؟ لك عمي، شبس حيدر واحد عراق. وهذا ايش بيه بس حيدر؟ باع بي جوائز، بي كل شيء، هم ربحك انت طلع صافي. صدق والله؟ والله هذني اخذهن لك، انا عن نفسي والله دمعت لي فلوس. انت خطي اعرف بيك ما عندك شغل وهيك. اي والله مو رحم الله والديك. هذني استرزق بيهن إيه. واربح لك ربح. رحم الله والديك، مو من صدق والله. عمي تستحق، دخل اعطيك 10. اعطيني 10. حكاية تنقال. اي، اعطيني 10. بس اقول لك شامية مودي قليله. ايش اسوي لك؟ اعطيني 10، انت حكيتها بعد. 60 صار مو؟ 60. يلا يلا روح روح. اضرب لي بيها ربع مندي احسن لي. بس يلا على بيت. قد تجيب سالفة تقول لي ابيعها. بربع 500 بكيفك. يلا ماشي. لك مو من اول مرة تسوي بحياتك زينيه الي. يلا يا ولد، شبس حيدر ومودي هنا متوفر، لا هذا نريده ولا ذاك نريده، شبس حيدر ومودي نريده، تعال بربع دينار. عليكم السلام، هيدا 400. حبيبي وعليكم السلام. ايه تدلل، اعطيني. انت هم تريد 4؟ يعني 8. الزم هاي 8. حذرنا ما عندنا علاقه. لا. عافية. يلا حبيبي، الف عافية. مشكور. يا الله، هاي اول 2000 اطلعها بدا الرزق. دخل اشعل الجو على مود العالم تجي. نريده ولا ذاك نريده، شبس حيدر ومودي نريده. يلا تعال يا ولد، وينهم؟ السلام عليكم عمر، شبس حيدر ومودي. 5. اي صار حبيبي، تدلل. اول شيء هذا الباقي الزم. هاي شامية مودي حبيبي، العفو. هاي شبس حيدر، انا كنت شبابي. هاك حبيبي، يلا bye bye. bye bye. اعطيني حبيبي الفلوس. الزم هذا الباقي. ها شامية مودي، الزم هاك شبس حيدر، والف عافية.